في هذا الفندق. تشريح جمجمة مجرم سايكوباتي. قد تبدو بعض الأمور مألوفة. الموضوع سري لدرجة إني أنا ماني عارفان شو هو. أكثر من اللازم. لو كنت واحد انتهازي وبلحس أحذية كان صرت هلأ رئيس. طلع تحت باطي. بابا. بستان الشرق. هذا الأوتيل حبيبتي في مجرم. هذا صاحبك شو بده بالفرق؟ فيزا على جهنم؟ حلوة أنا؟ مكنة. أيوة عشان التصليحات. شو صاير معك؟ المافيا. قولي شحو. شحو. اللي فوق حطوا لإله وأنا كبوني بالزبالة. مناف الساعة شو بك؟ يومياً في رمضان 9 مساء بتوقيت القدس على العرب 2.